ثم غروب اوه الشمس جميل جميل جدا جميل جدا جدا جدا. جدا جدا. هذه كاينه السحاب دايره بحال هاديك الكره ديال التنس واللي ولات دابا والله الا كتبها في الكاميرا غير كره ديال التنس. سبحان الله شحال كبيره الحجم ديالها، الحجم ديالها مع اضعاف الارض مئات المرات. وشوف قداش كتبان على من كثرة البعد ديالها لانها بعيده بزاف. وشوف عطى الله عطى الله عطى الله الله واحد المساحه ديال البعد، واحد المسافه ديال البعد باش تعطينا هذا الحجم. كون قربها شويه غتبان كبيره، غتكون غير منطقيه. كون بعدها بزاف غتبان صغيره غير منطقيه بحال القمر. هو تبان كي قريبه، والناس كاملين اللي فوق الكره الارضيه كتبان لهم بنفس الحجم. راه هذاك اللي راه لهيها مثلا في كندا ولا راه قريب عليها وتبان له بنفس الحجم. شحال ما شحال 10000 كيلومتر بعيد ولا ما عرف شحال ملايين. لا هذاك الناس اللي في الكره الارضيه من اتجاه الاخر، من اتجاه الاخر ديالنا راهم قريب لي قرب ليها، ولكن كتبان لهم بنفس الحجم. وهما كي في اعتقاد ديالهم اننا حنا قرب ليها. كان المهم شي حاجه غير مفهومه. فقدره الله اعظم من ان يستوعبها عقل الانسان. ويسالونك عن الروح قل الروح من امر ربي وما اوتيتم من العلم الا قليل. فعلمنا لا يذكر امام علم الله. فلذلك لا تسال كيف الله خلق، فمن خلق الله. لا يمكنك ان تطرح هذا السؤال على بساط البحث من تكون انت حتى تسال هذا السؤال. فاسال نفسك كيف كان هذا الكون قبل أن يخلقه الله. فالكون فراغ، فماذا كان مكان هذا الفراغ قبل أن يخلق الله هذا الفراغ. فالكون في حد ذاته فراغ، السماء فراغ. ولم تكن يوما من الأيام، فماذا كان مكان هذا الفراغ. هل كان هناك فراغ آخر أم لم يكن أصلا هناك فراغ. عقلك يحبس. عقلك لا يستوعب هذه الأسئلة ولن يستطيع أن يجيب عليها. فلا تسأل كيف خلق الله والله لم يخلق. فقل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمنا به كل من عند ربنا. شوف سبحان الله العظيم، شوف ما أعظمك يا عظيم يا جليل. عصافير زادوا زينوا المنظر. الله يكثر خيرهم، الله يحفظهم. والله العظيم إلا زادوا زينوا المنظر. ها هو العصفور، راني نشوف والله إلا ها هو. ها هو شديته، ها والله إلا راني شادو. ها هو فين؟ لا راه عاد واقف، لا نشدو أنايا.
لا راكي غرد. فشكرا له وشكر لله، شكر لله الذي خلق كل شيء وخلق هذا الجمال في هذا الجماد، فالحمد لله رب العالمين عدد خلقه، الحمد لله عدد خلقه، الحمد لله عدد خلقه، الحمد لله عدد خلقه، وخلق الله لا يحصيه إلا هو، من الملائكة والإنس والجن والحيوانات والدواب والأسماك والملائكة. راك تغرب ياك؟ يا حبيبي كل واحد شي واحد ضربني، شي واحد ضربك اولدي؟ ما درت شي حاجه، علاش ضربك شي واحد اولدي؟ ما غاديش غير يجي يضربك، غير بغا يدير غير شقت له وجه ضربك، مستحيل اولدي درت شي حاجه. لا انا درت له حاجه، درت له حاجه وضربني شي واحد. شكون هذا اللي ضربك؟ السيد. ايوا زايد شي واحد، قول ضربني زايد ماشي ضربني شي واحد. ضربني سيد شو تالي على شو تالي؟ لا الأول هو واحد بنت كيشوش بنا وطلعتات بنات كانوا ما ضبش كلسوا تحت ثم فبلا بش شو بسف من وبيت وبيت شاط مالت السيد وقلت له هدي تيلو تهدر وبيت